السلام عليكم. bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. aujourd'hui حبيت نشارك معكم لا فيديو هذه. دونك حبيت نوريكم لا مانيير كيفاش نجمع انايا القرص. دونك على بالكم دوكا القرص بدا يطلع السومه تاعو. دونك وحنايا في رمضان ولا حيالنا ربي سي المومون دوكا نبداو نجمعوا الحوايج لرمضان باش نلقاهم، باسكو تزيد السومه تاعو ما نلقاوش دايركتومون. القرص هذا شويه ماشي مليحه 100%، جي با تروفي هذا ما لقيت في المارشي. دونك جو برون لا كونتيتي اللي عندي، جو برون شللتو مليح، هاوليك شللتو مليح. دونك نسحق الخل نوريكم كيفاش. دونك كوم انايا ولا راكي تسحقي هذا القشره هذه vous êtes obligé de passer par l'opération هذه كيما انايا نسحقها، ولا راكي شايفه بلي كطرميها دونك سي با لا بين vous ne passez pas في لوبيراسيون هذه، تروحي ديريكتومون لا دوزيام ايتاب. كوم انايا نسحق القشره هذيك باش نديرها بها لا سيتروناد، دونك شوي اوبليجي. دونك ديريكتومون نديرو هكذا طبسي ان غون طبسي هكذا، نديرو عليه هكذا واحد اون كويار اسوب تاع الخل. نبدا نعقب القارص نتاعي، هاولي نديرو هنايا نديرو بوندون هكذاك 1 اور 2 اور، معليش ليسونسيال تروح كاع لي ميكروب اللي راهم هنايا، باسكو ما على بالناش على واش جاز. دونك نخليه هنايا 1 اور ما نوريكم كيفاش ندير. دونك وليت بعد ما خليت القرص تاعي في الماء، دونك قلت لكم عاودتلو الماء 2 فوا. دوكا نصفيه ونرابي اللوزست هذاك نوريكم كيفاش نجمعو. دونك دقيقه برك باش نصفيه. دونك هاوليك القرص تاعي بعد ما مسحتو تري بيان، مسحو هكذا تري بيان هكذا، ما تخليوش حتى حاجه هكذا تري بيان. ودوكا نبدا نرابيه. دونك نرابيه في هذا، انا ليسونسيال نرابيه. دونك معليش نرابيه في هذه، يفو با برك اريفي البلون هذاك، دي فو فير اتونسيون باش ما تلحقوش البلون هذاك، تروحوا برك بالعقل. سي اون كيسيون دو باسيونس مي سافو لا بين. كي تشوفي ديري هكذا تحضيرات رمضان ولا ماشي با واش كي كيك شوز كي بوسون نو. دونك هاوليك دونك il faut pas arriver jusqu'au blanc. نكمل كلش ومن بعد نوريكم كيفاش نديرو معسكر. دونك هاوليك القرص تاعي بعد ما رابيتو جوست كان هاوليك كيفاش نحاليه. دوكا نفرغو انايا هنايا لا غير مليحه هذه الكراتوار هذه اللي عندها بواطه ما تبهدلش الدعوه. دونك انايا تعاوني مليح في الكوزينه. دونك هذا نخليه في كوتي. بديت قشرت ديجا وحده، شوفوا كيفاش درت. دونك هذا نخليه هنا في كوتي. دوكا نوريكم. دونك انايا نجي اسيي نقشرهم، شوفوا تقشريهم تري بيان وتنحي كاع اللي كاين في لي كوتي. دونك نعاود لكم وحده، نحيو كاع البلون هذاك. انايا البيت نتاعي ماشي نعصرها، انا البيت نتاعي نديرها في البلندر. دونك القرص هذا جديد بصح لابون تاعو خشينه شويه، شوفوا دونك هاوليك نسيو تنحيو كلش. هاوليك ولا لقيتو هنايا لي غران هاوليك في الداخل بيان سور نحيوها. كيف نزيد هذه، ولا لقيتو لي غران هكذا جينيرالمون يكونوا في الوسط. هذه ما لقيتش مي سا ما ايطوني بوركوا ما عندهاش. دونك الموديل هذا ما عندوش من بزاف تاع لي غران داخل. دونك ولا لقيتو هكذا البلون هذا نحيو، هو اللي يعطي المروريه للقالص.
دونك ميم هادي ما عندهاش بيسك قال لي واحد اللي جابو من البلاد. دونك انا نكمل كلش نوريكم كيفاش ندير. دونك هاولي دوكا نبدا بهذا، ندير عليه الكاس تاع السكر. دونك هذا الزست هذاك ندير عليه الكاس تاع السكر. هذا نخلطو مليح ونزيد ندير عليه لي فاي تاع النعناع. شوفوا اون بوانيي تاع لي فاي شللتهم مليح، نزيد عليه لي فاي تاع النعناع. دونك هذا نخليه بكوتي. دوكا نولي القارص تاعي هاوليك ولا شفيتو القارص هذاك اللي قشرنا اونصومبل. دونك انايا نديرو في البلندر. هنايا نديرو في البلندر. قلت لكم تنحيو كاع البلون هذاك، فو اونليفي لو ماكسيموم باسكو هو اللي يعطي قلت لكم المروريه هو اللي يعطي المروريه للجو تاعنا. دونك نبدا نعصر هذا بالبلندر ومن بعد نوريكم كيفاش. دونك بديت عصرت لو بروميير، دوكا نزيد له لو دوزيام. دونك نزيد له لو دوزيام نكمل نديرو في البلندر نشوفوا كيفاش. دونك هاولي خلصت عصرت كاع القارص هذاك. دوكا نفرغو على هذا. هاولي نخلط. Voilà, je prends le fil alimentaire. نخليه هكذا يبات في الفريجيدير حتى غدوة نشوفوا كيفاش نكملو لا سويت. دقيقة برك نديرو هكذا. نسيو ديرو هكذا في الحاجة تاع الدجاج، ما ديروش في الحاجة تاع الحديد. فوالا حاجه تاع الدجاج ولا حاجه تاع الطين. دونك انايا ندخل هذا الفريجيدير حتى غدوه ولا حيانا ربي نكمل لكم لا سويت. دونك هاوليك بعد ما خليت القارص تاعي دونك توت نوي فريجيدير. ونسيت برك ما قلتلكمش بلي بيان سور تحركوه دو طون زون طون هكذا باش تطلعوا السكر هذاك. دوكا نبدا نصفي فيه هاوليك. ناخذ صفايه صرونه هكذا نبدا نصفي فيه شويه بالعقل برك باش نحيو كاع هادو القشر اللي كاين الفوق. دونك على بالكم سي اون كيسيون دو باسيونس برك. دونك نكمل كاع نصفي القارص اللي كاين داخل هنا طبسي ونوريكم كيفاش نجمعو. دونك هاوليك القارص تاعي لا كونتيتي اللي خرجتني 2 كيلو تاع القارص. دوكا نسيي نجمعه هنايا وميم طون نسيي نديروه في هادو تاني لي كوبلي هادوك تاع لو تي. دونك دقيقه برك هاوليك بالعقل برك. دونك نحط هنا هادي. دوكا نزيد هادو كيف نعمرهم تاني بالعقل. نكمل كاع هادو ونوريكم لا سويت. دونك هاوليك لا كونتيتي اللي خرجتني
دو 2 كيلو تاع القرص. دوكا نشدهم نديرهم في الكونجيلاتور حتى يتجمدوا ومن بعد نجمعوهم. دونك هاوليك في الاخير نوريكم كيفاش جا القرص ديالي. هاوليك بعد ما درتو في الكونجيلاتور. دونك جوست برك اون بتيت رومارك، كي ديروا القرص هذا في الكونجيلاتور جامي يولي دور، جامي يولي كيفاش يقولوا كي حجره. توجور كي تمسي هكذا باسكو سي لا سيترونات على جال السكر هذاك. دوكا نوريكم لا مانيير نتاعي كيفاش نجمعو. دونك جو بريفير بروندر لي ساك دو كونجيلاسيون هادو ils sont bien. دونك هادو نديرهم ديريكتومون هنايا. دونك جو بريفير نسقمهم bien normalement 3. دونك هاوليك بعد ما درت القرص دونك هكذا تغلقوها هكذا. فوالا قلت لكم هذا تاع اللي فيه السكر لا سيترونال ما يكونجلاش فريمون. هاوليك كي تسحقي برك وحده، كي تسحقي برك تنحي لا كونتيتي اللي حبيتي. هذا لوطخ موديل ثاني نحل هذه ونبدا ندخل فيهم هكذا ديري هكذا برك ديريكتومون. نورمالمون ديريكتومون باش سيبا علاش ما حبش يهبط دقيقه برك سينو نحيه لهنايا. هاوليك نكمل كاع نحيه نوريكم كيفاش. دونك هاوليك لقيت لا مانيير هادي لاستيس هادي الي سامبل. دونك كيفاش ديروا باش تنحيه. قلت لكم هذا ني با فريمون دور مليح. هاوليك ديروا برك هكذا بالعقل برك مالغري تخليه في فريجيدير pendant une grande période mais jamais congeler à 100%. دونك كيفاش نديرو ديريكتومون هنا هكذا بالعقل برك. بالعقل برك باش ما يفتتش. faut faire vite برك. نبلع هذه ثاني دقيقه برك نمسح يدي. دونك هاوليك il faut faire vite برك قلت لكم sinon décongela. فوالا هذا ثاني سي بون. دونك كيفاش ندير هذا بيسك درت ديجا. هاوليك اللي درتو هدايا درتو بلا سكر مي هذا سي لا سيترونات. هذا بسكر هذا بلا سكر. جوست برك ندير عليه هذا بديت ديجا. هذا كي نسحق باغ اكزومبل ندير حريره ولا ندير نسحق ان جو دو سيترون دونك نحي هذا. مي كي نسحق ندير ان جو دو سيترون فيه سكر نحي هذا. دونك بور فير لا ديفيرونس ديروا عليه هكذا اون ايتيكيت هكذا نكتب سيترونات. دونك هاوليك الجو دو قرص تاعي فريمون سي تري فاسيل. il vaut mieux profiter c'est le moment ou jamais. ما عليا نقول لكم الا على بروشين فيديو ان شاء الله. allez merci au revoir.